هات النور الحمر، خلينا نولعها جمال. بجيب بعدين بشرب. اشرب مي؟ بعدين. ريجك نشف ها؟ ليش؟ وين بدنا ننزلكم جوز نوريات حمر. أمانة الله، أمانة الله، أمانة الله، أمانة الله إنهم نخب الله. وجوز بيستاهلوا شوارب المعلمين. الطيرة إذا مش حقها 100 ليرة لا تسلمهم، والذبابنة بعديهم يعبون. حاضر. بس عشان النوريات في شباب تطلب فيهم، هذول بيناموا بدري، بيسروا على الساعة 5 وعلى الساعة 6، فبدناش يعزروا علينا يا حاج. الخضرجيه بربوا نوريات. طيرة كيف بدي امسك؟ نخب نخب نخب، والحمار خمري، ولكن سبعتها شو لونها جميل؟ ابيض. الذنب كامل ابيض. الحمار كيف؟ الحمار كيف؟ خمري حنة. اذا مش خمري مش الك. حنة حنة. اذا مش نخب الطيرة وكلها رجلين وكسمة، خليك ماسكها هيك، افلت وجهها. افلت وجهها عشان الشباب تعرف على شو بدها تزوج. شباب هذول الجوز والله العظيم من الغاليات، من الشاريهم بالغالي. هاتي على جمال فحلها، وريهم الفحل اللي معاها كمان. حطها هون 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 هون. عراس يا اسماعيل. اسماعيل مش هيك. حبيبي يا راشد. غالي علينا. طلع. بالله عليك تتصبب يا خال. تتصبب يا خال. اطلع على الصبابة يا ايش؟ يا بابا. هات لي الفحل. ضعف النت يابا. ضعف النت. كله تليفونك بس احنا بضعف النت. بعرفش والله يا اخي، الجو سيء. والله يا اخي لها يومين شوب يا جميل، مع انه احنا بصويلح والجو عندنا براد، بس ما بعرف يا اخي. طيرة سوبر ماريو يا اخوان. ورينا الفحل يا جميل. سبعته حمراء الفحل، سبعته حمراء. ورينا الفحل يا جمال عشان الشباب يعرفوا شو مسرع الوجه يا اخوان. هذا هو مبلش وزي هيك وجهه. طل طل طل. فما بالك لما يخلص وجفنه احمر وعينه قزاز، وجه ما في، والراس ملفوف لف مش مربع، تربيع تربيع، يعني نوري مسكر مع رجلين ومع رجلين. حق الفحل 100 ليرة يا اخوان، 100 ليرة حق الفحل، والطيره حقها 100 ليرة، كب حق الجوز 200. بدناش 200، بدناش بنور الله والله. بس الفحل بذنب وريشي وحدي على الطرف يا شباب، الله ما بيني وبين الحرام. ركز، في بذنب الفحل ريشي وحدي على الطرف، نص بنص، صاحبهم نتفها انا ما نتفتها والله. يلا، وقلت له ليش تنتفها، بس خلص راحت يا حاج. عمار الجبالي ب75. اصحى يا عمار مشان الله يا عمار، اصحى يا عمار يا زلمة. اسمع، المنتف حقه اكثر من هيك عمار يا زلمة. جوز سوبر. يا حركوا التعليقات يا شباب. مزاد راد ابو قيس، يسعد مساك يا اخي. يا ثاني سنة والله يا هلا ورحب، والله يا هلا ورحب. يلا طلع الكسمات، طلع الاجسام، طلع. يلا انظر بعينك وارحم بقلبك. ما شاء الله لا قوة الا بالله. والله قايمهم عن بيض يا اخوي ابو شلاش، عن بيض قايمهم امبارح. بيضة جديدة الطيرة، عندي توصيل، عندي توصيل. يلا مع السيد جيمي. خطوط ايش؟ خطوط الفلوجي للطائر الجميل. اعطيني مي ها. يا ما شاء الله لا قوة الا بالله. يا وفتح بابهم عمار الجبالي ب75. والله يا عمار لسه ما دفعت مالهم. يلا يابا لسه ما دقت طبول الحرب انت. لا والله ما دق. و80 و80 و80. واذا على الطبيعة الجوز مش بحق فردة مش الك يا حزين. و80 و80 ولسه. يلا يا شباب، شباب، يلا يا شباب. احط لكم اياهن على الرف تفرجوا عليهن. هات جمال على الرف، هات ابو يوسف، هات خلينا نحط المبرد شوي، خلي التليفون يثلج شوي يا زلمة. بابا والله هلكني. بتعرف بدي اشتري Red Magic عشان ايش؟ في مبرد داخلي. تبع السفاري هذا تليفون هذا فيه مبرد داخلي. طار مميز المشايخ. يا جبار يا الله، يا جبار الخواطر يا رب. السلطة ترى بتنباع. ما شاء الله. لا وجهها وجهها مفضي عشان تكونوا بالصورة. طلع الكسمات، طلع الجسد زي ايش؟ زي الاسد. المكاوية هلا بتنزل يا اخويا يا ماهر علي. في مجال تحط لي رقم تلفونك؟ انا اتوقع انك معتمد عندي، مش معتمد عندي عشان نرجع لعمار. يلا يابا. لا السامسونج بصير يكسر صورته على البث، بصير تكسر صورته على البث. ما شاء الله لا قوة الا بالله. يلا عندي بصير حلو بشتري بشتري. يلا الوجه ما جاش عم زهور يا اخوان، طلع للرجلين. اعوذ بالله من غضب الله. شوف هالجمال، شوف هالجمال، شوف هالدلال، شوف هالدلع يا خال. هات المكاوية بعديهم من عيون اسماعيل النتيفي. يبشر اسماعيل. يلا يابا برجعوا ب 75 عند الجبالي، برجعوا ب 75 عند الجبالي يا اخوان. والله لا حق فحل ولا حق طير ال 75. صليتوا على محمد. بس عمار الجبالي يا اخوي، انا الجوز علي فوق ال 100 ليرة، زبطهم شوي بدي ابارك لك. اقل من هيك والله اذا هيك يعني انت بتدمرني، بتدمرني انت، انت هيك بتخوزقني وبترضناش المخسر. هذيك اليوم طرتين منافيخ ما رضينا نكش فيهم المخسر. يلا دقيقة والله ماهر علي. صاحبي الاولي هو طلع، طلع صاحبي الاولي. والله خدام فوق ال100 ومعكم حمام، يعني بنطلع على السطح ناخذ الجوز هذول ما بنحصلهم بالله خدام. لا والله، والله لا ب 100 ولا ب 120 بتحصلهم عن سطح هذول. حدا عنده زود، حدا عنده حكي. عمار يا اخوي اكتب لي تم، خليني اظبطهن انا علي وعليك. هسا عمار بده يوصل له الجوز، بصير بيقول لك ما حبوش معي، مش عارف شو. ما انا فاهم، انا فاهم، انا والله فاهم الشغل هذا. طلع وجهه مفرغ، طلع. هاي الطيرة والله ب 75 بخسر فيهم كثير يا شباب. اذا في مجال، شو بتقول؟ صلوا على الرسول، صلوا على الرسول. اذا في مجال اكثر من هيك يا اخوان بشوي ببيعهم، اما والله ب 75 لا تعور. انا بحبش ارفع، ولكن بحبش اخسر كمان. مش عارفين بيتعب عشان يخسر. والله ما بتفلتوا. سوي براسي معلم عمار الجبالي. والله طيرة عند عائلة وإن عند عمار لا ب 100 ولا ب 150 تاخذها. فحص كامل الجوز بدنش ولا ملاحظة ولا note. ما حد فيديو هن بكبسن، ما حد فيديو. والله قمت عم بيض. والله قمت عم بيض. فيديو هن بزقن، ما حد فيديو هن بطيرة، ما حد فيديو هن بأكلن. 100%. اخوان مال ال live يا كرايك، اصحوا شوي والله جوز حلوين. يا عم بدنا نعد خلص، بعوض الله. يلا واحد، اثنين، لا مش على اللبن، هذا طبع لندا. ثلاث، بنعد له بيستاهل. تمام. أربعة، بس عمار ال click خربان عندي، ها اوعى ال click خربان. خمسة، ستة، الله بعوض، الله بعوض. سبعة، ثمانية. شباب في مجال الشباب اللي معي على ال live المعتمدين يعطونا رقم واحد عن اللي بعده عشان نستمر. ثمانية صار 10% التليفون. تسعة، 10، والله يبارك. شيل اعطيه اياهم. هات يا جيمي، تعال تعال يا جيمي. اطبق لكم جوز نخب، اطبق لكم جوز نخب انا. اطبق لكم انا جوز هسه، اجوز لكم جوز نخب اول. اذا بدكم فردي رقم واحد، جوز رقم اثنين. يلا امسك شوي جمال. في الشتاء بتدفى عليه التلفون. ضحريش زي النار يا زلمة. يس، هاي الزواكي، هاي الزواكي. طلع هات لون. الله مبين اللون؟ وجه مطفش. يا زلمة مش مبين الوجه، ليش؟ مطفش عفعول. طلع الوجه ما جاش عفعول. باين. صليت على النبي. مبين. فردي فردي ولا جوز؟ ها بس الجفن شوي ايش يا اخوان؟ ايش فعل هي؟ من قلة التشميس، بس هي فيها حمار. ها هسه بدي اوري، بدي اطبق لهم فحل عشان اوريهم القوة، قوة الجوز بده يتطبق هسه. تحت الضوء هيك شوي. ايوه يا عيني عليك. شوف بينات. شوف شوف شوف. بلاش اقول لك ابو ملحم بعصر بوجهها ولا وجهها قليل. مختصرة. طيارة هاي بتطلع عند عون مختصرة الذباب الحديث. تاخذها ب 150 ليرة تحت حجم لسه. امسك شوي يا جماعة. مسكت. بدي ازوج لهم فحل. اعطيني يا ماي. مش بس الطيرة، مش بس الطيرة. تعال تعال بس زلمة، وجيب جوز تحضين يجيب وجوه فراخهم. بدك جوز تحضين يجيب وجوه فراخهم. يا الله. صليت على محمد اليوم. ما نخافش احنا من طيورنا. لا من مكوي، بنقرب قد ما لا بدنا. بنكوي ولا بنقص ولا بنحف. يابا تفرج، تفرج يابا، تفرج يابا. الله الله. طلع مش بده معلف، طلع وجهه بنجابش. الله الله. طلع يابا، تعال يابا، تعال يابا. هذا فحل مش ماكل من امبارح يا اخوان، كمان طلع بيعاني بالاكل، والطيره كذلك الامر. كبشة كبشة كبشة. هات هات العراف. وين عرف؟ عرف. هات العراف، هات. خد يابا. احبس يابا. عبود جابر 100. لا يا عبود، لا يا عبود، لا يا عبود، انت معلم يا عبود. عبود شوف يا عبود، طلع طلع كسماته. وين يابا؟ وين يا عبود؟ تفضل يا عبود. عبود عبود، هذا الفحل، هات. هذا شاكوش. طلع، ما كانوا واقفين امبارح. هات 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 هات. ابو المناصير وين راح؟ وليد الهندي هرب جوا. وينه؟ magic والله magic. اعوذ بالله، وين راح؟ بسم الله، هايو. طلع الفحل، كل الوان الدنيا فيه. شخط له. احلى تشخيص. شخط له. أحلى. يلا هسه كله راح انزلكم اياه يا اخوان، اخر ال live كل شيء راح ينزل، ولا فرد راح تضل في المطيار. طلع اللون. ولا فرد راح تضل في المطيار. يا ابو طوني، ابو طوني هوني، حط العراف. وينك ابو الامير؟ وين الطيرة الزرقاء هاي؟ كب حقها 100 ليرة، كب كب كب، بدك عز فيها واحد حقها 100 ليرة الطيرة. فحل انتم معلمين، يعني زين كاش بطلنا click. يا سلام، والطيرة 50 ستيتي. لا يا ستيتي لا، لا يا ستيتي لا، قلبك اقوى من هيك يا خال. قوي قلبك شوي بفكهم عادي. انا مدفوع لي فيهم 200 قاعد هسه، يعني حق الفحل 100 وحق الطيرة 100. قوي قلبك شوي على الطيرة وخذها. قوي قلبك شوي على الطيرة يا والله ستيتي من مستوى وجه الفحل اللي اعطيتك اياه. عبد المنعم راح اكتب من حسابي الثاني، اسمي فهد البراري. فهد البراري. يا و120 ناصر النابلسي بالجوز. و120 ناصر النابلسي و60 اسماعيل انقير. انت على راسي، بس والله ما بقدر اعتمد عليك حمام يا حبيبي، على راسي يا طيب. بتعرفش يا حج، بصير عندك ظروف شغله عملي، بعتذر منك والله ما بقدر رسي عليك حمام. يا صار بقديش؟ ب 120. صاروا ب 100، والله حق واحد، والله حق واحد منهم. 120 حق واحد منهم يا شباب. عبود جابر 130 وابو طوني 100. عبود جابر بس رقمك يا قلبي، خلي جمال يتاكد منك، انت معتمد عندنا، بس خلي جمال يحكي معك. يابا التليفون راح يطفي، التليفون راح يطفي 6%. يلا يابا صاروا ب 120 و130. صليتوا على النبي اليوم؟ جلمبو عنه. والله جلمبو وينه؟ هدي التصوير. okay يا قلبي، هاي التصوير. الجوز بدهم اكل، مش جعانين ميتات من الجوع. يا اخوان بدهم معنا، بدهم، احنا عندنا ضرية. في نعمل في خلطة هسه بحط لهم. طلع يابا، طلع يابا. هرن لي عبود جابر بسرعة جمال، يلا. 079 258 5260. يلا يا شباب، رن لي عليه، حط 130. جمال تجيبهم على القفص يا قلبي. يلا هاتهم على القفص عشان نحط التليفون. تحب تمسكه ها؟ صحيح مزبوط. هات الطيرة، هات الطيرة، هات الطيرة. ولك يا ابو ضياء. هات يابا هات. نزلوا ترند للوين هاي قبل فترة. والله ترندات، والله فحل يا اخوان. قنبلة قنبلة قنبلة. رنيت على الزلمة. يلا يا شباب، رقم واحد المعتمدين بعد اذنكم، رقم واحد المعتمدين بعد اذنكم، رقم واحد، رقم واحد، رقم واحد. رن على الزلمة يا جماعة بسرعة يا جماعة، خلينا نخلص. يلا لا تقتلوا المتعة. يلا يا مسلم، لا تقتل المتعة يا مسلم. تعال علي في كم جوز. ماشي بجيك يا قلبي، ابشر حبيبي يا براري. ماشي. يا عبود جابر 130، عبود جابر 130. حدا عنده زود، حدا عنده حكي يا محترمين؟ طبعا الفحل معه كسمات بس جعان يا اخوان، عشان هيك معطيها حركة القنعسة. حدا عنده زود، حدا عنده حكي، والله ببلاش يا اخوان، والله ببلاش. 130 واحد، 130 اثنين، 130 ثلاث. الله الطيرة ما اخذت حقها في التصوير. 130 أربعة. شو حق الطيرة من ضمن ال 130؟ 100%. و130 خمسة. يا بلاش يا بلاش. يعني ستة. اشتريت فحل وربحت طيرة في 130، يا اشتريت طيرة وربحت فحل في 130. والله بحق واحد. سبعة، مصطفى التعمري حبيب القلب. ثمانية، تسعة ب 130، 10 ب 130. لا تخشى شيئا. الله يبارك. يلا شيلوا اياهم، يلا يلا. هات ابو يوسف هات. النوريات بعناهم الحمر، ليش مش قايمهم؟ ابو يوسف شو ضل عندنا جواز؟ ضل هات المكوية السوداء، هات المكوية السوداء، لا فضح الدنيا والله. اسماعيل، اسماعيل اعطيني تام. شو بدنا الشباب السهرانين؟ معلمين. كل الشباب معلمين معك 200 يا زلمة. مؤمن العجولي 135. متاخري والله يا ابن خالتي، متاخري والله. شباب طيره والله قمت عم بيض يفجس. صليت على النبي. وهي سروالها طلع كيف عشان ما اكذب عليك، سروالها شبر وطلع شو ماله؟ طلع متاكل. بدهاش حكي كثير، بدهاش حكي كثير. السواد لميع، السواد لميع، وطيره مش كل يوم بتيجي. طلع سروالها قد كف ايدي، بس شو يا اخوان ومقصوص. ابراهيم حبيب القلب عندي قرنفليه؟ لا والله خشني، ما عندي غير طيره رزيه. حتى جمال الرزية عشان بيعها غاد. يا مكاويه سوداء نخب اول يا شباب، طيره فيش وجه، سواد لميع، سروال شبر مقصوص، وطيره حلوة ويشهد الله قايمها عن بيض بده يفقس. على قلبك يا اخوي عايد يا بداوي، الله يسعد مساك. متاخر ابو ال 135 يا شباب، يا حقوا علينا. وابن حلال يفتح باب مزادها يا فخمين يا رجال. متاخري متاخري والله عندي طلعت يا اخوان. تليفوني تليفوني مشلف، ما بنصح حدا يشتري ايفون يا شباب. طلع الطيرة. وين راح اسماعيل النتيفي؟ باي زوم عند اللزوم. اطلع فوق يا قلبي، اطلع فوق يا روحي، لفي لي وجهك، لف علي، لف علي، لف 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 لف. هاي الطيرة وهاي الطيرة يا شباب. دوريات سود عندك؟ والله ما عندي. عمي عيسى فرج ابو احمد يسعد هالمساء. وين يا حاج؟ جميل. هاي الطيرة انظلمت في القفص، معك خبر؟ 100%. يعني سروالها غاطس في العشب. 25 عبد الله بن عبد، اسالك بالله عندك زيك ب 25 ابو العبد؟ سروال بيع. اسالك بالله سروال زيك عندك ب 25؟ حتى لو وجهه اطول ما عندي مشكلة. يخرب فنه يا زلمة، يخرب فنه، مش بني مكسر يا ادم، اخوان، مكسر. مش بني ادم يا زلمة. وريني وجهها، طلع يابا. شو اللي 25؟ اعوذ بالله يا شباب، شو اللي بتحكوا فيه يا زلمة؟ والله من الغالي هاي، يشهد الله من الغوالي هاي. والله اخذنا طير على فحل ب 200. اقسم بالله واقف علي برقم الطيرة يا اخوان. و40 سامر الدرويش، و40 سامر الدرويش، ولسه امانة الله لسه يا اخوان، مش هيك يا اخوان. والله فوق ال50 ليرة بجوز تكلفتها علي مع جواز. والله طيره يا اخوان. طلع السواد بلاك، الله لا يبلاك. استنى خلينا ناخذ رقم سامر الدرويش. عندك؟ طيب معتمد عندنا بس ابو الدرويش جاوب. طيب. بس قول لي تم. قلنا تم اذا انك بتجاوب الدراويش. طلع يا خال، طلع يا خال. و40 ولسه، والله ب40 لسه ما اندفع مالها يا اخوان، ومش هيك حقها. يا بدي اشتريها عشان قال، بقول لك ما عندي اقدر اشتريها عشان يصير عندي. والله يا اخوي انت زلمة مش طبيعي. حطوا اياها على الرف خليه يتفرج عليها. احنا ما عندنا مصاري، احنا بدنا فوق ال50 عشان يصير عندنا. 45 زياد الحموي، و45 والله لسه ما دفعتوا حق سروالها يا اخوان. زياد الحموي، ايه طيره ملكي ملكي ملكي. وين ابو رواع؟ وين ابو رواع؟ صحيح ابو رواع على الفحل اللي عندك قول. يا عفو الله يا زلمة، طلع كسمها. 45 زياد الحموي، وسروال مقصوص يابا، وسروال مقصوص يابا، لسه الرباش ما نزل. طلع الطيرة. و50 زياد الحموي يا عمري، صارت ب50. و50 يا ابو الدراويش الغالي. يلا يابا، يلا يابا صارت ب50 و50. حلوين الشباب معلمين. يا روحي يا ابو توني بحبك، تعال لهوني، وينك يا ابو توني؟ طلع السروال وهي معلقه على الشبكة مبينة. هيا ابو رواح ابو قول لك عندي. و50 امير والشباب خمسينات خمسينات. اذكروا الله يا شيوخ، اذكروا الله. بعدين بأول خير يا اخوان. يي في لسه النور الملون يا زلمة، لسه في النور الملون ما نزلناهوش ابو رقبة vibration. يلا يا شباب قديش واصله؟ 50 عند زياد الحموي، 50 يا شباب ويا محترمين، 50 50. حدا عنده زود، حدا عنده حكي؟ الله همت راحت. و50 لعيونها بملحم على راسي يا حج، الله يسعد لي عيونك، يسعد لي عيونك. شباب في مجال تربحونا بالطيرة شوي، في مجال اربح فيها شوي، في مجال ايه هيني ثالث او رابع جوز بخسر فيه، في مجال تربحوني فيها شوي. يا لحظة تصبع يعني مشوارها يعني، اقسم بالله فوق ال 45 ليرة ديزل وانا الف لكم حمام، يعني في مجال اربح شوي يا اخوان. اذا ما ملحوم ملحوم يا فجر فجر حاله يا اخوان. ايه في مجال اربح شوي يا شباب. شو اللي 50 يا زلمة؟ قديش صارت؟ واصلة ب50، واصلة ب50. حدا عنده زود، حدا عنده حكي؟ يلا مش خسارة. 55، هاي ربحنا 5، هاي ربحنا 5 زيادة يا حمود. اخلف عليك اخلف عليك بكت فوت. بنعد وبنقول 1، بنعد وبنقول 2، بنعد وبنقول 3، بنعد وبنقول 4. 51 ابو طوني، يسعد دينك ابو طوني. حراس يا اخويا بداوي بداوي. اسمع قبل الجيزة كنت اقول لهم يا اخواننا نتجوز. بعدين ايش لما تجوزنا ابصر شو كنا مخترعين. هسه ما صدقنا الله يجي الولد. 5 6 صرت اشحد على الولد. 7 يا اخوان نسجله بالجيم يا عمي. 8 9 10. الله يبارك يا رب. شيلها سجلها زياد الحموي، الله يبارك له. خال هات يا خال، خال هات التبانية، خل نشوف شو وضع الشباب من الاعراض. تبانية القزازية حلوة. على راسي يا اخويا زياد، الله يبارك لك. احلى زلم مختار العقبة زياد ابو عبدو، إيه هاشم ابو عبدو. صرت اخربط يا اخوان. عربشات لسه، عربشات لسه. عواد العبادي هسا حلو، بدنا نأمن. اسمع، لا هات اعطينا الدبانية القزازية الحلوة هاي. خلينا نوري الشباب دبانية حلوة، بعدين نزلوا منور القراقطة. فرفك لي وجهها، فرفك لي وجهها. وهاك الريشة بس لازمك تشوف كاسم، كاسم رعب يا جمال، فيلم رعب. اوس الالوان في تناسق، سبحان الخالق. امسك خلينا اكذب انا، هات. المهم لا يكذب. يا زلمة هو مش بيكذب. تعال معنا. بواقي ريش. سدنا بايش؟ ببدل. اللون بيحلو. ولسه الوجه ما اسمع، طلع لسه وجهها ما فكتوش، بنبلش جديد تشلح وجه. طيرة ملكة، وجه فحول يا اخوان. طلع حجر العين، طلع فتحة العين. شوف هالتوب، شوف هالكسمات، شوف هالفتلة. صور رجلين، طلع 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 طلع. طيرة احسن من فحل. خذ هاي الطيرة وتفرج عليها كمان شهرين يا حج. مش هسه تتفرج عليها، كمان شهرين. وغير قابل للظلم وغير قابل للهم. الطيرة نخب يا شباب. طيرة بمستوى احسن من فحل، مش فحل، احسن من فحل. يلا يابا. هات العرباش. هد هد حنش. شافت هيثم جلال على البث شردت. عين يا عين، طلع علم العرباش، طلع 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 طلع. شوف للتعليقات غادي. يا عفو الله يا جماعة، يا عفو الله. البلجيكي مش كل يوم بيجيكي. 40 ابو سمير، شو اللي بتحكي بيه يا حج؟ شو اللي بتحكوا بيه يا شباب؟ بقول لك طيرة احسن من فحول، طالع على السطح شاريها لحالها. بتعرف شو يعني؟ بتعرف شو يعني يا جمال؟ يعني لحموا له ابو ملحم. يعني هبرني صاحبها. عشان ايش؟ اجيبها وابيعها ب 40، الشباب شو تسوي فيها؟ خدمة علم. ما هو تعبتي وطلعتي وديزل السيارة على حساب شكرا. اهلين. اهلين. طيرة زي هاي ب 40. اتقي يوما ترجعون فيه الى الله. لا تزعلوا ابو ملحم يا اخوان. شوف هالطيرة يا زلمة، اذا مش مستوى فحل مش إلك. شوف الرجلين، شوف الكسم، شوف دماغه، مش لابسة قشرة. ركز، مش لابسة ايش؟ قشرة. 50 بلبل السويقي يا عمري، صارت ب 50 عند بلبل. شباب هاي انا بعد شهرين بشتريها ب 75. انا تاجر، انا بعد شهرين هاي بخش عليها ب 75. صحيح. والله ممكن اكثر، لانه هاي لسه وجهها مش مشوه. تستحق. وراح يفك، وراح يفك، راح تصير طيرة فيش منها. يا ابو طوني 49. يا عيني، شوف يا ابو الجاموس، شوف، ولا تقول لي عندك ظروف. يا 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 يلعب بالنار، الشباب الغدار، شنو هذا؟ و52 ابو اوس الامير. انا اخوي ابو اوس بنقول لك جانا ملحوم، والولد علبة الحليب حقه 10000 75 يا حاج، تعرف شو يعني؟ يعني انسى. مش بطلوا مفط الليرة صارت بال50. والنابلسي 50. يلا يا شباب، كمان دفشة صغيرة، كمان دفشة صغيرة، كمان دفشة صغيرة. ابو ملحم يرضى بالقليل. نرضى بالقليل يا اخوي، تربح لها 10 ليرات، نعمة الله يا جماعة. يعني هاي طيرة تسكر عليها. يعني من المزارع للمائدة، من المربي لسطحك. والله بعنا اقل منها ب70. نعم صحيح. على ابن هذا احنا بعنا اقل منها ب70، والشباب معلمين وبيعرفوا الطيرة بيزودوا عليها. والله طيرة ما هي سهلة. واسمع، والدم نخب، هاي بتشكل معك طيرة، بتشكل وبتلون وقوي قلبك. وين يا ابو توني؟ حلال فيها القرش. وين يا ابو توني؟ يلا يلا، 55 ابو اوس الامير، 55 ابو اوس الامير. والله يا عمي انك سلمت يا ابو اوس، والله يا ابو اوس انك غالي علي يا اخوان. يلا تعال يا جماعة. هات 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 لدو كيفنا. لد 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 زلمة لد. والله ما برضى اجيب لكم شيء عادي، والله والله شيء ما برضى اربيه ما بجيب لك اياه. روح صور التسماع، تعال انت. يلا يابا، يلا يابا، تعال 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 تعال. 55 ابو اوس الامير. حدا عنده زود، حدا عنده حكي. واحد ابو اوس، روح. 55 بلال السويقي، يا بتلحق يا لا. اثنين ابو اوس الامير، يا بلاش يا بلاش يا بلاش. اربعة ابو اوس الامير، خمسة ابو اوس الامير، حبيبنا عم برهم. ستة ابو اوس الامير، سبعة ابو اوس الامير. هاي فحل الدباني، الله. من صارت؟ قديش؟ شلون انت علقت؟ واصلة 55 من هي. سبعة. يا الله قديش متأخر. صح؟ يا الله قديش متأخر. ثمانية ابو اوس الامير. راح عليك يا ثمانية. تسعة ابو اوس الامير. و10 و60 زياد جنبه. الزاوية 90. نتش الكيس من ايد المسخبط وقال له تعال. تعال. مشروبي المفضل دموع ايش؟ دموع الورد. صار بقد ايش؟ ب 60. واحد. 60 اثنين، يا من الاول حطوا 60. ثلاث. أربعة. خمسة. طيرة على الريشة لسه بتتخلى. 66 النابلسي واصل 6 ب 60. 7 ب 60. 8 ب 60. هسه طلع عندي تعليق زي الجلب. 9 ب 60. انا بطلع بلاك وادخل. 10 ب 60. حدا عنده زود، حدا عنده حكي حلوين. وعادة ما فيها ريش، الله يبارك. ننتقل على الأرباش. دونها. أرباش أصفر برتقالي، بس شباب عشان تكون بالصورة، ذيل وجنحه بدهم تنتيف. متبهوجين، طير كش من برا. صليت على النبي بيطير يا اخوانا ويا حبايبي بجبل القصور، وريهم الدماغ من فوق، وريهم الكشرة يا جميل. طير مسكر بنزق باين. والله لو في حوالي طيرة بلدية حلوة، معاها كسم، عيب علي الطيرة ما ببيعه يا جماعة. والله. قد ما هو حلو. وطير حمام نحل وجميل جميل جميل، والراس بقول لك شو صفارة، الذيل والجناح مبهدلين. يلا يلا، وابن حلال يفتح باب مزاده، فتحة طريق بالمقام، ما جاب حقه نتصبب عليه وبنغبه. يلا يلا. هاي رفع ذنبه لحاله، بده بروك يا اخوان. الله ملك، الله يبارك لك في هالطير لانها نخب. يلا عرباش اصفر بلجيكي، بلجيكي Belgium. تعليقات تتاخر، والله تتاخر يا اخوي الطون. لسه لسه في اشياء زاكية. في جعبتي حكاية. 65 ابو حصان عشور، عشور ابو حصان على قرباش. معقول ابو حصان على قرباش؟ حدد موقفك. والله ما وقفت يا خال، ما وقفت يا خال، لزوم الشغل هذا يا خال. يلا باقي مش مشغل كل الاشعارات يا جماعة. يلا يا شباب، قرباش اصفر وبلجيكي. حلو حلو حلو. طير نخل، وريهم اياه من هون. والله مبين مبين. الباب بيعلق. البنية صفوة للبيع، الله جبر، الله جبر يا اخوان. يلا يلا. خلي خليها براحتها هسه بالضبط. خلينا نكمل، اعطونا رقم واحد على بعده يا شباب. رقم واحد على بعده، يلا يلا. او شيل الراشدي شيل. او خليه على الله، خليه. يلا متاخر ال live. كثير. اعطونا تم، اعطونا تم، اعطونا تم. اعطونا تم واعطونا رقم واحد يا اخوان. والله في فحل انا ضافه بس اخذته يا جمال. بدنا ننزل الشباب طلع. انا بقول نظرة لسه بده حمام وبده 100 قصة. بس قاعد بخلي يصير طلع طيرها وقفت شايف طالع. طلع طيرها طالع. والله لسه هذول حمام. هات هات الزاك. عطرناهم. لسه معطوش يا بطل. يا سلام. والله هذول ب 600 ليرة اشتراهم الزلمة. على تحت. بدناش نأذيه. طير نخب طلع كسمات طلع. اخذ جن. ما بتجن والله. بدور على الطيرة بتجن الله مضروب. نوريهم كسمات والدبان زرزور. شوف شوف الدلال شوف. وماكل، طلع قديش جسمه ماكل. طلع الوجه. طلع الوجه حبيبي عم ابو سامحنا يا قلبي، طلع الوجه. الله الله. طلع اللي بده اياهم على وضعهم ياخذهم. طلع وريه. تعال اوريكم الطيرة يا جماعة، تعال. الله يا عم البث عندنا اول وطير واخر وطير. جيب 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 اوريكم الطيرة. كله زاكي. هي وقفت الطيرة بس عليها البيضة، بس خليها تبيض البيضة تزبط امورها. طلع طلع جمال، طلع الزرزوره طيره. الله الله. طلع طيره يا والله يا جمال. طلعت طلعت ربطها هي واعطيتها كل حبه امبارح نص واليوم نص، زبطت امورها. يلا يلا شو عندنا هون؟ تليفون وين؟ الجوزات الله جبر يا ابوي. مين هذا؟ عم ابو ايس. شو قصتك مع الطوايل؟ هذا الصح. شباب رقم واحد اذا بدكم نكمل. لسه في حفلة. عنا عنا الخير كثير. تعال تعال شوف. اقرا. فرخ مين؟ النقيب. ابراهيم مين؟ النقيب. ابراهيم بربي اين ورقة راقطه؟ لا. ورقة قديش يا جمال؟ رشتين. اسم يتجدد. العين كيف؟ ثقة تتمدد. العين كيف؟ طير. طير مسكر. طير موصف يا اخوان. طير مسكر وبينكرش وذنبه شوي. شوف السبعة دشرني بالذنب. الذنب شو؟ الذنب مزرع والسبعة من دهنه ايش؟ سقيله. شايف؟ وطير طلع رقبته شوك وجهه شوك والعين قزاز ولا غلطة. معاه طيرة. امسك شوي على ايدك. مسقناه. طلع الطيرة مش سهلة كمان، بس لونها عكر. بس يا اخوان دائما الطواير ايش؟ لونها عكر. بجوش بحلاوة فحول. تعال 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 تعال. هلا هلا. صور الفردة. من احلى الالوان يا اخوان. بده اياه يدفع. بده اياه يدفع يلا. طوالي كمان فحل مسكر يا حمام. خلص على الورق، يلا. حبه حبه. خلص على الورق يا لما نخليهم مع بعض على الرف يا اخوان عشان نضل واقفين يعني. التليفون وين؟ صلوا على النبي يا شيوخ، صلوا على النبي يا شيوخ. في عندك نوريات سود؟ والله ما في. هاي نور القراطة يا شباب، صور نور القراطة. طلع الجسم، طلع الرجلين يا عمري يا عمري يا عمري يا عمري. شو مالهم السود؟ اي سود؟ الطيرة عليها البيضة، بس تيجي تبيض بتتعب، قلة دعم. انا بدعم فيهم، بظبط فيهم. والله جوزي مسكرين. طلع الفحل، بلا صور الفحل الاسود. جمال جمال، والله بالله عليك اللي بيشوف هالذباني بيشوف ذباني بعدين. طلع. لا. طلع بالله عليك، طلع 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 بالله عليك تتصبب. الله الله. ذباني 30. وينه هذا اللي بيحكي 30؟ ليث طل علي، اذا عندك زيه ب 100 30 واحد انا شره، زيه 30 واحد انا شره. انا بدي 30 زيه عمية واقل منه بشوي باخذ وبكثير اقل. اذكر الله يا اخوي ليث، اذكر الله. يلا يلا يا شباب، هاي نوريات القرع. شباب هاي الحمام، تعالوا اوريكم الحمام اللي ظلت، عشان اذا بد حدا بده شيء بدنا نكمل. احنا عاد والله كنا نعملكم عروض نخب اخر ال live، بس ايش؟ الشباب رن على جمال، رن علي يا جمال بعد اذنك ابتعي. ماشي شباب، الحمام طلع هاف، هذا نسي انا، طلع هاف، طلع هاف، طلع هاف هزاز. شباب اعطونا رقم واحد. طلع الرزية الحمراء يا عفو الله، طلع فيها طباشيري صفرا، انسى، بده الطباشيري الصفرا بنبيعه. هاي في جوز محير نوريات كمان، وهاي في سيكي احلى. طلع السيكي مقفل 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 السيكي، طلع طلع. وفي جوز سيكيات كمان على الارض، هيهم بسكوتيين بارلس. بقينا نظبطكم اخر ال live، ولكن يا اخوان في كم من حبه بقدرش اهمطهم. صحيح. معلم الذبابنه الطيرة عليها البيضة، وامبارح سحبت بيضة الجلفاية الحيواني لقيتها اليوم كسريتها، روح وانا حاملها معي من اخر الدنيا من رصيفة البيضة. احبسهم يا جمال. شباب بدكم نكمل، اعطونا رقم واحد بعد اذنكم. هذول الذبابنه مش ناوي اعرضهم هسه يا شباب، كنت انا بدي اصور اظبطهم اكوسهم بعدين بعرضهم الليلة او بكره الصبح ان شاء الله بتبيض الطيرة. معاه طيرة بسيف، بس الطيرة قاعدة تعبانة شوي، تعبانة لانها من النوعية اللي باقي صاحبها ما يدعمها، وجوز مش باقيات يشوفوا شمس ابدا. هذول ابو سيف الزلمة اشتراهم صاحبهم قبل 9 اشهر ب 600 يا 650 ليرة، خوف الزلمة. وجوز نخب اول عم ابو سيف، والحكي للجميع طبعا. ابو طوق يسعد مساك. شباب بدكم اكمل؟ بكمل. لا لا مش مريضات يا حاج. نور الجراد طرح حاله ب 35. احمد الكسواني، والله حسابك بلا مصاري كسواني، ولكن بيخسر معي. ابو ناموس يسعد مساك. تشيلسي يا فار للريال، قديش النتيجة؟ قديش خلصت؟ على 10 يبلش، هسه خلصت اتوقع. قديش خلصت يا ابو احمد الرقب؟ خالد سعد العجارمة والله على راسي، والله كفو تشيلسي. بس والله باريس فريق بلاي ستيشن السنة يلي عن عرضهم يا زلمة. اي نعم اولاد صغار، بس اقسم بالله مكويات راحوا. ابو عمرو الغالي الله يسعد مساك. 75 الذباب من السود. مجهول قلبك قوي يا حسني. مجهول الطيرة بس تبيض بروح كل سنة بتصير تقعد. علم مجهول انت تزعلش مني، انا سمعت شو قلت الزلمة، اذا عنده 30 حبة زي الفحل ب 100 100 انا شرها. 3-0 يلا نعمة على راسي. كينجات القراقطة وين اول جوز راحوا 80 الذبابنة، والله ما بزبط ولا ب 100 يا اخوان، ولا ب 150 الذبابنة السود. كم طالب فيه؟ اسمع، اعتبره هو الطيرة اللي معه ب 60 ليرة، بعوضني الله. اعتبره هو الطيرة اللي معه ب 60 ليرة. حق الفحل، إذا مش حق الفحل رجعهم. حقه 100 النوري، على الطبيعة حقه 100، إذا مش حقه 100 رجعهم يا حسني. 3-0 تشيلسي، ناخر ناخر. خلاص تم. 100 ذبابني والله ما بزبط عم بسيف، والله ولا ب 150 يا اخوان. بدك اياهم عم بسيف تعشم مع الطبيعة. بقصرش معك ان شاء الله. ابو عمرو للزيوت والفلاتر يا اخوان، دعمونا احمد ابو عمرو. السيك الاحلس طلع، هات لي اياه، هات لي اياه السيك الاحلس، هات لي اياه، هات لي اياه للشباب، ابشروا هسه بدنا ننزل لكم، خليكم معي يا اخوان، راح انزل لكم شوية حمامات سعرهم مناسب ان شاء الله. يلا يلا. ابو ساره يا ملك، سعد مساك. بدون الطيرة يا اخوي، بدون الطيرة اعتبره ب50، اعتبره ب50 يا كسوان. ابشر انا بدبر الطيرة، الطيرة بتلزمني. فرجينا الذبابنه على خشمي. بس والله ما لسه بدأ مش عارضهم هسه. عن النوري تحكوا؟ عادي احكي؟ والله يا اخوان النوري انحط على صفحة الزلمة، اعلان ممكن موجود، انه دفعوا له 60 و70 على التعليقات، كان كاتب عليه 100 لا غير. مين هو صاحبه؟ ابراهيم النقيب. بس سمعت؟ زلمة والله محترم. والله ماني زعلان. يعني هذا الطير لزق، اعرف انه اهاليه 4 جيد. 7 جيد. هوب، ومش مكروش عشان الدغري. ها شباب هذا السيكي شو وضعه جمال ترزق؟ شباب البيع والمشترى قليل كرش، البيع والمشترى قليل كرش. منظف ايش يا جمال؟ لا ولا ريش، ولا ريش منظف يا شباب. مدنصر احلس قطع بالصلاة على النبي، طير حمام بده شغل. البيع والمشترى قليل جرد يا حاج. يا اخوان يا اخوان، اخذتم من صاحبي سداد دين، بيطلع منظف، بظل الطير عندك وانا بجيب لك مصاريك. عداك العيب يا جمال، هذا لجمال الطير يا اخوان. مدنصر احلس بالصلاة على النبي، حلو والله حلو، يشهد الله حلو وجميل. 120 ابو سيف، ابو سيف صلي على النبي، صلي على النبي. والله على التلفون والله بطلب من الناس قاعد فيهم 250، ولكن كلمة بيع مشترى الآن وبيعة رحمانية بنص حق الفحل، مش بنص حق الطيرة. أقول لك بنص حق الطيرة وهي هيك تعبانة، تمام؟ وريها بنص حق الطيرة وهي تعبانة. هذولا لعيون ابو سيف ولعيون الجميع، هذول ب 150 ليرة، اذا اشتريت الله يا رب يوضع لك البركة فيهم. والطيره بكره الصبح او عندك بتحط البيضة، هي عليها بيضة شفتها؟ والبيضة تاعتها امبارح الله ما بيني وبينك، هيها الله ما بيني وبينك يا عم ابو سيف وانت والجميع. تعال وين الفلاش؟ ليش ما ضوى؟ ليش ما ضوى الفلاش؟ يمكن عشان التليفون فيش فيه شحن. هيها والله العظيم البيضة تبعتهم. استنى شوي، وينها؟ كسروها هدول. استنى اشوف لك وينها. طحنوها هدول جلوفة القراقطة، مش لاقيها والله. اليوم كسروها. 25 بكرة بمطر السيكي. طيب عمر ابو حافظ 60 نوريات القراقطة. الذبانية السوداء 50 تزبط. تبع عدن، تبع عدن يا احمد. في رقم، حط رقمك لاحمد الكسواني، يلا سجل عندك يا احمد، حط الرقم بالتعليق يا جمال، حطه. كاسرين هالبيضة والله يا عم ابو سيف الجلوفة. تعال خلنا اوريك، هاي رقم الكسواني، رن عليه، رن عليه، رن عليه يا جمال. 0799. سجلته؟ والله حلو رقم، دفع 25 في السيكي بكر. مالك وحلال. ثلاث اصفار، ثلاث اصفار 255. سوادهم لميح. هاي السيكي يا اخوان، سيكي مسكر. انا بصويلح يا شباب، مفصول. رن على الثاني الامنية 0782، نفس الرقم بس 82. 130. والله بيخسروا معي. ترضى لي المخسرة بسيف؟ انا عزيتك وانت بتعرف ابو الملاحيم لما يقول لك توب تعال. 82 ونفسه. والله يا احمد اني بجوز ب 150 خسرانات معي. روح كمان طلع الفحل، صبب صبب يا حاج. طب هاي لما الطيرة تزبط، لما احلف لك بالله صاحبهم ماخذهم 600 او 650 قبل كم من يوم، وعزيتك يا ابو سيف انت والشباب. كسوان الرقم عندي. قرب عليه، امسكوا بايدك، حطهم على الرف. الطيرة فرجينا الجوز، حاضرين. امسك شوي، تعال تعال جميل جميل، انا اوريهم الطيرة. تعال تعال، الشباب كلها راح تتصبغ عليهم. هاي الطيرة يا اخوان من النوعية لما تبيض بتقعد وبتتعب، بتتعب. هاي فيها تعب خفيف. هاي البيضة، هاي البيضة، هاي البيضة على الباب. البيضة وين؟ على الباب. كلس حبة سوداء. فرج الطيرة، إذا مهم ريضة هيك حقها 150 ليرة، وهي مريضة هيك. لا والله. تفرج تفرج، أحلى من هيك ما بتلقى، ولكن إيش؟ ربنا يعوض. وهي الطيرة بتوقف، ها وريهم لما دعمناها. تعال تعال وريهم، هيا بتمشي بس بدها تبيض. وقف الطيرة مع الفحل، ما بوقفها، تعبانة شوي الطيرة. باكستاني. هذا اعطينا بكر ب 25. خلص بس سجلوا على جنب، لا تسجلوا مع الحمامات. هلا يا حبيبي، الله يرضى عليك يا رب. مسينا عليك حبيبي يا عبد، عراسي يا شلبي، حبيب القلب يا عبد يا شلبي. طلع يا عم ابو سيف والحكي للجميع يعني. تفرج. انا ببيع بالفحل قاعد ب 150 ليرة، ترى مش ماخذ حقها يعني. ليش ندفع منه؟ قلت له ب 50، بده اياه ب 50 اعطيه. ب 50 الله يبارك لك. في زلمة قال لي تم خلي لي اياهم 60 ترى. واحد يزود على الجوز. خلي لك اياه. سكان وين؟ سكان وين الكسواني؟ نزال. زلمتنا جماعتنا يا حاج، جماعتنا الكسوانية. يلا شو يا بسيف، شو يا شباب؟ خلص تم. طلع السوداء وهي مريضة دفع فيها 50 الزلمة. سجلوا اياها الكسواني، الله يبارك له يا زلمة، الله يبارك له. اسمع عمون عليك، سجل لنا جماعة، سجلوا اياها الذبابنة. خلص سجلوا اياها، اعطيه اياها. لمين؟ اعطيه اياها. لا مخلف لسه على الريشة. على الريشتين. اعطيه لبسيف، اعطيه اياها، اعطيه اياها. الشباب سامحونا اللي بزودوا، بعتذر منكم، الله يبارك له. سجلوا له بسيف 130 ليرة، الله بيعوض. يلا اعطينا الرزية، يلا شباب نكمل. ابيي غف غف غط بالجن. السيك الازرق سجلنا له بكر راح. ذباب من السود. لمين؟ لابو سيف تاع النصر. وهي مع الفحل اعطيناه اياها، انا بعته الفحل اعطيته الطيرة بديش اياها. انا باعه الفحل الطيرة ببلاش. لرباش ابو تايه، لرباش علي ب 35 ليرة، عليك ب 40 ليرة اشتريت يابا. بس طير بده بروك ابو تايه، وطير فيش منه. حبيبي يا شتيوي انت بتمون مش على الرقبة، انت بتمون ع شو ما بدك. كمل ابشر على راسي. يلا يابا نكمل. تليفون بده يطفي. الله يفضح عرض الشاحن، ذلنا اليوم، ذلنا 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 يا زلمة. والله توبه افتح live تلفوني مش full. هات يا جمال الرزية الحمراء حطها للشباب بالجن. سجلوا عم ب 40 ل 4، سجلوا اياه يلا. قال لك تم؟ سجلوا سجلوا بدون ما يقول تم، سجل له اياه يا زلمة. بقول لك والله وحق هالنعمه صاحبين بجوز 600 ليرة شاريين هذول الذباب. انا بقيت ناوي اطلعهن out واربيهم انا، ولكن يا حج علينا 100 كمبياله و100 قص فيش شحن. بص خليها خليها يلا زتها زتها. شباب رزية حمراء طيرة حمام كمان عملاقة ونخب لعدم المصداقية، لعدم المصداقية. طيرة شغالة ونخب أول يا شباب. عراس يا أبو الشماسين، عز عز عز. علي شيشو الله يسعد هالمسا. اسمع، راح اسطنبول الاحمر. اي اسطنبول الاحمر يا حاج؟ ما جبناش اسطنابل احنا. اذا ما شو مالك يا ابو الشماسين، باقي تحلم؟ تعال وريني اياها بالايد، تعال عشان الشباب تعرف شو بدها تزاود. شوف الدنار حمار حنة. طلع وريهم الدنر. شوف السدر عبالي. ابتايه اكتب لي تم. النوريه الحمراء خالد ناصر الله يسعد هالمسا، راحت والله يا حج. احلى ثوب على الرأسية. وطلع مخشنها طيره خشنه خشنه خشنه. يلا خلص سجلنا له بتايه، بقول لك تم. انا بقدر اقول لك لا يا ابن ملحم؟ اذا ما بتايه زلمتي. شو ظل؟ ظل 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 لسه ظل، هسه فيها كم من شغله عروض. يلا يابا رزيه حمراء نخب اول لعدم المصداقية. اذا ما تعرفت يا جماعة يعني انا عرض هذا بتقعد. شو ظل؟ طيب شباب عشان ايش؟ هذا الطير والله ما عرضناه، نسينا نعرضه يا جمال هذا الطير. والله والله نسينا نعرضه. تعرف هذا تزته على الكركنداي الصفرة جوا. اعطينا الفحل اللي على الحتة يسحب منه، والطيره ايش؟ عزباء. هاي الرزية الحمراء يابا. وهي في جواز نوريات محير، هاي طيره وهي فحلها. تمام. قديش عرض هذول جمال الجوز؟ عرض للشباب 50. يا بلاش يا بلاش يا بلاش. والفحل ايش؟ هذول الجوز ب 50 لعيون المتابعين. والله حق الطير ما في. هذول الجوز ب 50 لعيون المتابعين. المحير ب 20، طير حمام المحير. ابتايه خذ الفحل طير حمام نخب اول ابتايه. طير حمام، وريهم امسكوا، وريهم الوانه يا جماعه، امسكوا امسكوا قبل اياه. طير نمرود، يا الله مقواه يا زلمه. جودي بقول لك ب 20، 50 ليره دفع لي فيها هذيك اليوم، ما بيعطوش اياها جودي الرزيه، ولا 50 دولار. وين طاير؟ برصيفه. طالع. الدفتر. الله ورينا العين. الوجه شو بقول؟ زيت جوهر، الله يسعد هالمسا يا خال، عينك زاز. والرقبه ايش؟ شكل. تهداش. يلا على الرقبه والكسر. بس اوعى اوعى اوعى. والله حلو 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 النور الملون، حلو حلو يا شباب. طيب والرزية الحمراء، وهي المحير جوز، وهي المحير، المحير ب 20 ليرة قلنا لكم. يا بلاش. يلا هذا ارفع ارفع الطيرة النورية، النورية هاي ب 20 ليرة كمان شباب، وريهم وجهها جمال. ما انا القيس على شو 25. لا والله جمال لف وجهها على الجهة الثانية، والله حلوة، والله حلوة، والله حلوة وجهها نخب. نورية القلاقطة حلوة وجهها نخب. الاسود هذا. هذا فرخ هذا، اعطاني اياه الزلمه هدية كشو عندي. هاي زوج سواكي، هاي زوج سواكي بارلس، ثوب ايش؟ ثوب بسكوتي كريمي 200 شيخ منوري، عفوا 150 شيخ. ما انا القيس على شو 25 على النوري؟ اعوذ بالله. النوري مشخط كم؟ بقول لك ب 25 نوري مشخط. شو بتقول؟ شو بتقول؟ صلي على الرسول. خال بس ارجع على عمان، والله يا خال الك وحش يا خال. قديش بدكم اياه النوري المشخط؟ فكونا من ال 25 يا اخوان. والله بجوز اسمع، والله بجوز واقف علي فوق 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 ال 45 ليره الطياره مع شقفه. شباب انتوا المحير ب 20 ليره عليه، 20 ليره. نخب المحير. شيكر، شيكر. شيكر وحلو. ابتعوا منيح ببيعه يا اخوان، ابتعوا منيح ببيعه النوري، ما عندي مشكله. انا بقيت نوزته على كركنداي صفرة، سحب لي بطنين ثلاث منه، طلع لي ملونين زي هيك. بس خلص. والله على الصفرة الكركند بفرخ هذا جمي. بتعرف ولا ما بتعرف؟ بيفرق كل شيء. صح، لا وبعدين ذنبها بكبر الذنب عنده. دفتر الوان الفحل صلاة النبي. ذنبه الوان. شباب المحاولات المحير هذول 50 ليرة، 30 موسى فرحان. والله بيخسر معي يا عم موسى. زود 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 قوي قلبك، لا بحلف بالله، بحلف بالله، بحلف بالله انه ماخذه هو و11 حمام ب 600 ليرة، بحلف بالله عادي. بحلف بالله. هو 11 حمام ب 600 ليرة، يعني اقسم لي بالله 12 واحدة 600، 50 ليرة واقف عليه الطير، بحلف بالله. والله. والله انا بشتري، عندك حمام نخب بخمسينات وستينات انا بشتري. انا زلم بشتري. يا والله غير اتزحلق جمال كان نعل. بحلف بالله، والله اني صادق كمان. يلعن ابو احسن طير، احلف بالله عشانه كذب، يلعن ابو الحمام كلها. الله ما بيني وبين ليره واحده تدخل على اولادي حرام. شو مالك يا خال؟ طير عجبني عبى معاي، بجوز انت شايفه حقه 10 ليرات عادي. انا بالنسبه لي طير حلو، ازواق يا حج. انا ممكن يعجبني، خلينا اقول لك على سبيل المثال طبشريه هاي. في زهراي حمرا ما في، بجوز الطبشريه هاي تعجبني، انت شايف حقها 10 ليرات، انا ممكن عشانها عجبتني ادفع فيها 70 ليره. حر انا يا حج. ما فيها شيء. شباب صلوا على النبي. حلفت بالله واقف علي مع 11 حمام 600 ليره هذا الطير. هذا الطير ب 40 ليره، الا اللي بده اياه الله يبارك له. هذا ب 40 ليره. تليفون 2%. رجال على الكرسي. جيب جيب حمام جمال حمام، جيب. جيب معك 130 يا زلمه. شباب في مجال مهتم يعطيني تم. على راسي عم ابو راشد. لا يا عمي انا والله ما بحلف، ولكن لما احلف اعرف اني صادق. الكينجات قديش حقه ما جميع؟ 50 ليرة الكينجات، حلوات الكينجات. والمحايير 50 ليرة النوريات. نسأل عنهم. في بسأل عنهم شاب اسمه شاهر المشاقبة. اعطيني. والله يا اخوي علي بال70، اعتبرهم 45 كمان. يلا ب 45 كينجا وب 40 بالمون على جمال. يلا والله طير يا اخوان، قرد قرد قرد. نوريه القراقطة ب 20 ليرة يا اخوي رائد، ب 20 ليرة اعتبرها. واذا وجهها مش نخب على الطبيعة انساها. طلع النوري، طلع كم لون، طلع باقي ريش طيرة يا ابو شبيلات. الرزية طيرة يا ابو شبيلات، طيرة. وهي وجهه، مستوى اعلى بعد. شوف لي جسمه. شباب هذا الطير ب 40 ليرة مقطوع مقطوع. اما شنو لاحمد شتيوي، باخذ احمد شتيوي. طلع النور المفتل اشوفه. ورينا زيت جوهر. الزلمه اعطانا اياك شو عندي باقي الخمسه. صعب يزعل. فادي البراري عراسي يا خالي. عندك طميس، سلم لي على جمال. يوصل يا خال. يلا يا شباب، حدا بده النوري، حدا بده اياه، حدا عنده زود. 30 حلمي كفافي. والله يا حلمي ما بيزبط، بقول لك علي ب 50 ليرة، خلص ب 40 ليرة بمشيه. حلو يا حلمي، هذا الطير بجوز انت بتعرفه، بجوز انت بتعرفه الطير هذا يا حلمي. ورينا النوري. والخطيب اذا على ال live راح يشيل عرضي. ايوه النوري يا زياد مفتل، باقي 5. وجهه مضبوب 7 رسم انسى، بس مش مكروش لسه. 35 موسى فرحان. 35 مين؟ والله حلوات كسماته النوري، ما بصير حلو هذا النوري اسود. احمد بده يتجوز، احمد بده يتجوز. دين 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 دين. راحت راحت يا ابو مالك، راحت راحت 75 ليرة ابو مالك، دفع لي 40 امبارح. دين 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 دين. 35 موسى فرحان. نورية القراقطة تم سجلها لرائد وسجل رقمه. رائد خذ screenshot رقمه، سجله لموسى فرحان ب 35. الله يعوض علينا ويبارك له. يلا اعطينا لعم موسى، مش خسارة عنده. ملحم ملحم يا ملحم، متى بدك تتجوز؟ شو بدنا نجيب يا جمال؟ هات يا جمال، هات جيب حمام، جيب. لحظة، شو معك في القفص انت؟ النوري اللي بيهزز 35 موسى فرحان. شيكر. موسى ابعت لك اياه ولا تيجي تاخذه انت؟ بكره اول واحد بده يستلم الظهر. والله؟ انت اول واحد تستلم بكره موسى. منهم منهم يا منهم. 35. وين منفاخ؟ اي منفاخ يا زلمه؟ شو بيسالوا الشباب؟ اي احنا جبنا منافيخ يا جمال؟ زمالكم يا شباب. خليل حديدي على راسي يا خال. يا اخوان واحد خش بيقول لي فين الاسطنبولي الاحمر؟ وين المنفاخ؟ يا متى هي متى جبناها الحمام هاي؟ مصاري، انا هم مصاري. عراسي عم موسى، الله يحييك. انا بقول لك اشكرك. والله قلبي ودقاته. جيب يا جمال، جيب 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 جوز النورات المحير. وربك مجبر، جيب. اشوف الكينجات. هات لي ابو الامير، هات لي اياه، هات لي اياه. ضياء السعدي يا بعدي، يسعد مساك يا خال. في مجال ازاود؟ زاود يا خال، خذ راحتك خليل. المزاد واصحابه على حسابك اخويا خليل. خليل فنون؟ لا، خليل حديدي. والله ما بعرف، ولكن شاب محترم، او يمكن بعرفه صاحبي، بس انا الاسامي بنسى. انا باجي خلص، موسى فرحان بيجي. والله حلوات. طلع رفعة الذيل، طلع رفعة الذيل. حتى لو عندك بارلس زرق حطهم عليهم، فتحوا اللون هذول يا اخوان. جوز مدنصرات بارلس بسكوتي، حلوين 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 ونضاف. والله حلوين، فناس وجوه كسمات حلوين وشغالين. بكره بكره التوصيل يا رائد. وين ساكن انت؟ وين ساكن؟ شخابنه. بكره على التنتين، تنتين ونص، ثلاث بالكثير. انت بتقول منفاخ محير. النوريات، نوريات محير. بين الثلاث والاربعة موسى فرحان. كينجات ابو عيسى ب 40. الله يبارك لك. يلا شيل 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 ابو الجيس، بدنا نبيعك. هات لي النوريات يا جمال، هات هات الطباشيرية الصفراء كمان، هات لي محير. في كش، في محير طير كش بس. ابو رحيب الله يسعد مساك يا خال. هاي بعناها صح؟ المحير. هات لي المحير ب 20 ليرة، خلي الشباب ايش تهمط. طير حمام بيطير بماركة الشمالية، نزل لي اياه. والله حلو. عراسي عراسي عم خليل، عز الله يعزك ويحييك ويبقيك والصحة ينطيك. شوف يا خال موسى فرحان، خذ هالطير، خذ هالطير وادعي لي يا عم موسى. محير مبرمل حلو كتير، توب فاتح. ابو عيسى، يعني انت بتبعت لنا رقمك يا خال، انت صاحب مزاد عم ابو عيسى. مش عندك ابو عيسى؟ عندي. لا يا عم ابو عيسى. المعرف لا يعرف. المعرف لا يعرف. وما دبا يا بيرائد، ما دبا. بكره بتشوف لك سيرفيس رايح ما دبا، توفر حالك مشوار وبتحطه فيها كبير الكبار. يا محير مبرمل طير حمام بطير بماركة الشمالية، بس طير مبرك ب 20 ليرة يا شباب. لأول واحد بيقول تم، طير حلو. ابو ناموس وينك يا لؤي؟ تعال تعال تعال، جمزت لي هلا المكيت من عندك. محمد الخليلي خذ المحير. تمام، نسجلوا عليك يا فرحان. والله تفرجينا جوز المحيرات من قلبك. ابشر ابو نصر الله، هات جوز النوريات. يلا ظل غيرهم الرزية صح؟ ظل الطير الرزية، في طيره صفرا تحت ولا تحت. شو؟ نوري. شو نور اصفر؟ نوري ايش؟ اصفر. طيرة هاي، طيرة يا زلمة. ابو عيسى شو بده؟ ما بده حدا يعرف عليه. والله والله حلو الطير هذا. يلا يا شباب، انا اليوم حابب ابيع كل شيء بالمطعم عشان افرغه، بدي اعمل له تشطيف وتعقيمات. لسه يا زلمة بنستنى واحد يقول لنا تم. وهي الطير وهي الطير وهي الطير يا شباب، حلو وجهه مفضي. اوف وقع ستايل. حبيبي يا ابو جاد، مزاد مبارك. حبيبي يا ابو الجملي، احمد التعمري، مساء الخير. زتوا زتوا، هات لك شيء ثاني لبين ما يجي. جيب يا جيمي، جيب. خلص هات النوريات تاعونك، هات النوريات، حط لي النوريات. رزية اخر شيء بنحاول فيها. او عليه يروح يفاس الدبانية يا زلمة. لا هاي تتحرك. والله الله يجيرك اخويا رعد. في شحن على سوريا. علي شو بتساوي بسوريا؟ علي سوري هو؟ علي شيشة؟ شرفك؟ الذرب 18. والله حلوة، طلع التوب ما افتحه. حلوة هاي جوز. عندك وزاي لبنية؟ والله لو عندي لا اخدمك يا خال، صدقني ما عندي. هاي طيرة هات، والله ببلاش يا جماعة. يلا هات هات فحل. حبيبي احمد التعمري. فحل ذنبه منتوف مزرع، فيش فيه غير ابيض، فيش فيه غير ريشه هاي على الطرف. له فيديو كامل ذنبه كوخ. وهي حباكه وهي وشه ونهده اصفر جمال. ايه؟ كمره اصفر. كمره اصفر وبهز. وبهز. يلا. واصله طير حمام. واصله طير حمام. حلو النوري، حلو النوري، حلو النوري ترى. فحل حلو. والطيرة حلوة. كامل يا اخوان، فيش فيه غير بس الريشه. نوري محير بهز يا اخوان، عليه طيرة محبكة. يلا يا شباب، وابن حلال يفتح باب مزادهم يا رجال. اخر اشي هن والرزية ضايلات والمحير، وفي طبشرية صفراء للي بهمه الامر، اذا بدكم طبشرية صفراء دف. نازل سياحة. بقول لك نازل سياحة. مين؟ اوعى تسيح بس. احنا بنجيك، احنا بنجيك. احنا بنجيك يا حج. راجع قريبا. قريبا. لازمك شيء، جيب لك شيء. وانت مروح، قبل لا تروح بيوم دق علي، بدي اوصيك على شغله يعني من عند الحدود. بدنا كرادين فضة. لا لا، بدي اخليه يجيب لي، شفت اللبنة الجامدة من عند ابو السعيد، اخليه يجيب لي كيسين او ثلاثة وعلبتين حلاوة البرج. لا ولا حلاوة، انا ماسك دايت هسه بقدرش اكل حلاوة، بس اللبنة ممتازة. صحيح. حبيبي يا عم ضياء. شباب هذا الجوز ب 50 ليرة، المهتم يحط تم، الله يبارك لصاحب النصيب. شو ظل عندك ابو الجماجم؟ ظل عندنا طيرة صفراء. هات الرزية الحمراء خلينا نجرب فيها اخر تجربة، نعطي عليها عرض للشباب. والله طيرة نخب يا زلمة. كنا بعينا ب 50 ليرة لواحد بطل يرد على التليفون. هاي مش عدم مصداقية واحدة. ثنتين عدم مصداقية الطيرة هاي يا اخوان، اثنين عدم مصداقية. مش عارف ليش يعني. والله الحلو ملوش حظ في الحياة. خذ. ابو عيسى، شوف ابو عيسى، شوف الطيرة ابو عيسى. وطبت الشيخ. عقلبك عقلبك عم ابو عيسى. والله على مستوى. والله طيرة تقول فحل، والله حلوة. ثواب يا اخوان. اسمع، تعرف جمال اذا ما انباعت بدي احط على الرز اللي عندي، وبدي اشتري سلكات من عند ابو بكر القاروط بكره. بدي اشتري سلكات. يلا طلع مخشنها، وكحشت النوريات جنبها، خليهم يوقفوا جنبها. طلع شباب، هاي لأول واحد بحط 35 ليرة، الله يبارك له، بعوضنا الله. بعت ب 60 وبعت ب 60 وب 50 انباعت، صليتوا على النبي. ولكن يا اخوان خلاص، مرتين عدم المصداقية، المرة الثالثة ثابتة، هاي ب 35 ليرة وبعوض علي الله. يلا، واذا مش حقها 70 80 ليرة لا تسلمها، اذا مش حقها 100 على الطبيعة لا تسلمها يا عمي. جمال لو حطينا لهم خلطة كان شبعوا هذول الدبابني يا زلمة قبل لا نعتم عليهم. بالسطل الازرق، اسمع، في السطل الازرق هون. لا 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 لا، رد علي، رد. شوف، مش هذول، هذول اكلوا اللي في الخش، قصدي حط لهم معلف. في حدا عنده اي سؤال؟ في حدا عنده استفسار؟ والله جميلة تبارك الله، حلوة الطيرة. هبل تليفونك يا جماعة اقرب مني. وبعد غير فينا وتعبنا واجد وشقينا، يا ما يا عالم حكينا وراح 25 رزية، والله ما بصير صاحبها 25. شو بتقول؟ ابو العبد سحب، ابو العبد تم الشكلية. يلا هاي ب 35، الله يبارك لك ابو الجواهر. ادعم ادعم ابو العبد، اقسم بالله اني بحبك بس انت شاطر زيادة. ولك لما اقول لك طيرة حقها 100 بهالسعر خدها، لا تتشاطر. ولك لا تتشاطر، اخبزك خبز العباس، لا تتشاطر. ليش؟ 35 ليرة زيت جوهر. النوريات عن جمال يا اخوان ب 45 ليرة. يلا والله لبيع. إيه. ابو العبد، ابو العبد، ابلع ابو العبد. شوف كيف انا زلمة نيتي صافية، ربنا برزقني على قد نيتي. شفت كيف؟ شفت كيف؟ اذا والله حق النور اكثر من هيك. 25 رزية راحت. ظل محير، خذ خذ. هات لي محير. دورية صفراء. الطباشيرية الصفراء، يلا. حطي انا هذول مع بعض. اعطيني الطباشيرية الصفراء بس وري للشباب قديش حلوة. والله وريهم قديش حلوة. هي والمحير بدي اعمل عليهم عرض مع بعض. برتقالية. جمال برتقالية. ده الشرح. برتقالية. عريش اول خير. طلع وجهها ما ضبه، طباشيرية صفراء. هي والرز ب 25 ليرة بحق الطباشيرية، يلا. هي والمحير قصدك. هي والمحير، عفوا، شو الرزية؟ هي والمحير ب 25 ليرة مع بعض. الطباشيرية الصفراء سوبر سوبر. يا بحق المحير او بحق الطباشيرية، الاثنين مع بعض ب 25 ليرة. بيعت مروح عشان نشطب المطير وايش؟ ونروح. فيش والله ما ببيتهن الليلة. خلص. والله الطباشيرية حلوة حلوة يا زلمة. وجهها نخب، صفارها ذهب. طلع lovely lovely. طلع الطباشيرية، طلع الوجه lovely، طلع المبرمج. يا ما يا عالم حكينا راح زمان هنا. ضل شيء بس هذول ما انباعوش من ست محير على الكش جوا، والطيرة مخليها للقفص. عراس يا عياد، عراس يا عياد. 20 مع الجوز، اعطيه اياهم يا ابو عيسى، اعطيه اياهم، اعطيهم لابو عيسى ب 20 ليرة. يلا خلينا نكسب ابو عيسى، نحلف يمين وبعناه. شيل. الله يبارك لك ويعوض علينا ويبارك كل واحد اخذ ريش الليلة. الله يبارك لكم عدد ما اخذتوا ريش الليلة يا اخوان. حمامات بسم الله ما شاء الله. الله يا رب يجبر بخاطرك يا عم ابو عيسى. قول والله بدي اجبر عنك، الله يجبر بخاطرك. 20 مع الجوز النوريات ولا الجوز السكيت اللي خلفهم؟ مع السواكي. الله يجبر عنك يا حج. مجبور الخاطر. 100 شيخ منورين. اخوان في مجال قبل لا اسكر كل يكسر صلاة النبي والكل يعطيني قلب حب، لانه انا بحبكم كلكم، يشهد الله كلكم اخوه وكلكم تاج على الراس، واني بكبر فيكم واني انا اخوكم الصغير، وفزعه للجميع باذن الله. وبدي فزعتكم معي بشوية حمامات نخب اول يا شباب، حتى احسن من اللي بعناهم الليلة، اذا في احسن بكثير انا زلمة ما عندي مشكلة يا كبير، ولكن بسعر بنور الله. شايفين كيف الوضع رايق، الطير الحلو بنباع وبنشرى بس، ولكن يا شباب بدنا اشي بنور الله نتسبب. صليتوا على النبي، مش طير يكون انباع ب 100 تطلب لي حقه 150 ولا 200، بدنا نلحس اصبعتنا. كانت سهرة فخمة وجميلة وممتعة، الله يبارك لكل واحد أخذ ريشة، ويبارك لكم يا أخوان بمالكم بحلالكم بعيالكم. السلام ختام وإلى اللقاء. خدمة توصيل بكرة الساعة 3 3:30 جمال بحرك إن شاء الله. الكل بكرة يا أخوان يكون تلفونه فاتح، بدك تطلع مشوار خلي حدا يستلم عنك. تصبحوا على ألف خير والسلام عليكم.